وكذا عمال قد شادوا أجمل أشكال البنيان، فلهم كل ثناء دنيا عبقا يسري في الأزمان، فلهم كل ثناء الدنيا عبقا يسري في الأزمان. انا زرع على الفيديو اول عمر صور تقول من لي انا ما خيلي اخذوا الاثنين امسحه ايوه يا ماليوة مع الله صور الله الذكرى تبع لي عن ظهورتي لا في نظر ايوه يا ماليوة هيا اطرحها حاضر تجربة بعدها عندي لحق التلفون يلا انا عم نزرع على اليوتيوب ولا على معلم ضاع هذا عمر عمر من هيا صل صلي ايوه عندك بهدل هذا عادل عادل من أصور أمين هذا مع أمي تعرفه هذا وسطه حياكم الله تحيه ايوه هذا أهل العل ايوه حياكم الله يا أهل العل ها صوت من خارج رسالة أمس هذا نزل على اليوتيوب ايوه هذا الزامن حق التعزي كيفو الزامن حق التعزي يا صاحبي ايوه هو يا صاحبي ايوه جماعه شو جمال هذا هو ما علينا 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 ما علين
تريد علي السلام. لويدا امس قصاص قصاص راجل ما مع تعالى تعالى يا صور سام خارج صورني صورني طفاومي صورني يا عمر صورني لا تغطي على الفن هذا ايوه هذا الخطاط والمعلق وال زينب والنحات وال ماهر ماهر يلا يسيسي محمد علي ساعات كبير يا ولد حد صوره اول هاي هات تجي بطلع عنه حيت يا اخ اصح تخلطه اصح وده هات اختار حبرتي الخلطه يا ولد تملته معك ديش يزبع على الوالدي تلعني وتل ملعب تل معك يا ولد سراس ناولي ناولي ايوه هذا حسين المناولي ناولي طومه هذا اقرب لعبي عبد الله عن كلامي. تعال. صور. يلا. صور نرجع. ناولي ناولي. انا اول ما ادرح بس هم هذا. كملنا هذا كيف ها؟ انت عصوره. عتكسر. فيديو. ايوه فيديو. تكتب. على الصور. خلنا خلنا نرسل يا خلنا ما نرسل. وبيصورك حق الناس تعجي ليه لو ما صور دول ايها صور وانا عدت ليه في خلطه صورني انا وافل اسالي طيب شايني قب شايني كبير خيك تطعمي يا حمد الله يا عمي قبل
انا اقول ده لخص قانا ترى جاي نفتح لنا نقرب اسمين على نصبوه ونفتح قبل يا عقاد ها انا ما انا طالب اسمها فعل يا سوا فعل يا البليز فعل اللي بعدين نصور من خارج باخي في مهوك هاي هذا نصورها من خارج امان تعملها امان مهوك صورها من مركز هاي فادي عمل له صلي ايش سوي اصورها؟ اي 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 والله حيا ولدي في امريكا يا بركة اثنين ايوه بركة اثنين ما هذا بركة دني تعرفه بركة دني هيا حريجي خلطة خلطة صور كذا عمال قد شادوا أجمل أشكال البنيان فلهم كل تنائي الدنيا عبقا يسري في الأزمان فلهم كل تنائي الدنيا عبقا يسري في الأزمان.